معجون الخشب بيمثل مشكلة كبيرة بالنسبة لناس كتير من اللي بيشتغلوا على الخشب، سواء شغل نجارة أو شغل هاندميد، لأنهم بعد ما بيشتغلوا بالمعجون بيتفاجئوا بعد فترة إن المعجون طق وشقق والشغل اللي هم عملوه خرب. والمشكلة دي بتحصل مع أغلب أنواع المعجون، خاصة لما بنمعجن فواصل في الخشب. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض معجون خشب جيد وقوي، وهنعمله بخامات سهلة وبسيطة متوفرة في كل مكان، وسعره هيكون رخيص جدا بالمقارنة بسعر أي معجون تاني. المعجون بتاعنا ممكن نعمله بثلاث طرق، وهنحتاج معانا بشكل اساسي نشارة خشب ناعمة، ودي ممكن تكون بكذا لون زي ما احنا شايفين بحسب نوعية الخشب اللي طلع منه النشارة. كل دي نشارة خشب، وزي ما احنا شايفين بتفرق عن بعضها من اللون الفاتح للالوان الغامقة بحسب درجات الخشب اللي طلع منها النشارة. وطبعا بنختار لون نشارة الخشب اللي هنشتغل بيها يكون قريب من درجة لون الخشب اللي هنشتغل عليه، سواء خشب فاتح او غامق زي كده. النهاردة هنشتغل على الخشب ده وهنختار معاه الدرجة دي من لون النشارة اللي هنشتغل بيها. وهنحتاج زنك، الزنك لونه ابيض زي ما احنا شايفين كده، وبيتباع عند محلات بيع مستلزمات الدهانات او الموانين زي ما بنسميها. كمان هنحتاج اكسيد لون بني باي درجة برضو قريبة للخشب، وهنحاول نقربها احنا من لون الخشب اللي هنشتغل عليه. وبرضو اكاسيد الالوان بتتباع عند الموانين او محلات بيع مستلزمات الدهان. وهنحتاج سيلر خشب، وطبعا سيلر الخشب معروف في كل محلات بيع مستلزمات الدهانات، وبنخففه بالتينر الخاص بيه، وبرضو التينر ده بيتباع في محلات بيع مستلزمات الدهانات. وهنحتاج كمان كونتينر بلاستيك او ازاز عشان نشتغل فيه. واول خطوة هنعملها ان احنا هنجهز السيلر بتاعنا، عشان هو هيكون المكون الاساسي في الثلاث طرق اللي هنعمل بيها معجون الخشب النهارده. ده شكل السيلر جوه العلبة، هناخد منه اي مقدار ونخففه بالتينر. هنقلبهم كويس جدا لغاية ما السيلر يدوب، والسيلر لازم يدوب تماما جوه التنور. احنا دايما لما بنجهز السيلر للدهانات بنخلي قوامه خفيف عشان نعرف ندهنه، لكن النهارده هنخليه تقيل شوية عشان نعرف نعمل قوام للمعجون بتاعنا. أول طريقة نعملها هتكون باستخدام نشارة الخشب مع السيلر. هنخلط السيلر مع نشارة الخشب لحد ما يدونا معجون نقدر نشتغل بيه. زي ما احنا شايفين القوام بتاع المعجون بتاعنا هيبقى كده. الطريقة التانية هنستخدم فيها الزنك، هناخد شوية صغيرين من الزنك مع الأكسيد البني ونخلطهم مع بعض الأول. نخلطهم لحد ما نقرب لونهم من لون الخشب اللي هنشتغل عليه. احنا طبعا مش هنوصل للون الخشب بالظبط، لكن هنقرب الدرجة بتاعته جدا من لونه، وهنخلط معاه السيلر. لو السيلر طلع كتير زي ما حصل دلوقتي هنزود زنك تاني واكسيد تاني لغاية ما نوصل للمعجون بتاعنا. وده قوام المعجون بتاعنا اللي هنشتغل بيه. هنجرب دلوقتي الطريقتين على الخشب، وبعد كده هنعمل الطريقة التالتة. أول حاجة هنجرب معجون النشارة.
وبعدين هنجرب معجون الزنك والاكسيد. الطريقة التالتة هنعملها بخلط معجون النشارة مع معجون الزنك والاكسيد. عشان ناخد مميزات الطريقتين مع بعض. احنا ليه عملنا الطريقة التالتة دي؟ عشان ناخد مميزات الطريقتين الاولانيين. الطريقة الاولى اللي هو معجون النشارة لوحده معجون قوي، والطريقة التانية اللي هو معجون الزنك مع الاكسيد معجون ناعم، صحيح قوي برضو بس مش بقوة معجون النشارة، لكن فيه نعومة بعكس معجون النشارة اللي فيه خشونة، فبنحصل على مميزات الاتنين بخلطهم مع بعض. وهنسيبهم يجفوا، وبعد ما يجفوا كويس هيتصنفروا طبعا ونكمل شغل على الخشب بالشكل المعتاد. وبناء عن تجربتي الشخصية في استخدام المعجون بأي طريقة من الثلاث طرق دول، ده أقوى معجون ممكن نقدر نستخدمه على الخشب بدون ما نخاف من إن المعجون يطق أو يشقق بعد فترة، خاصة في معالجة فواصل الخشب، لأن دي اللي دايما بيحصل منها مشاكل كتير. بعد المعجون ما نشف هنصنفره عشان نشوف نتيجته النهائية مع بعض شكلها ايه. ودي النتيجة النهائية للمعجون بتاعنا بعد الصنفرة، ونقدر نكمل عليه شغلنا عادي في تأسيس الخشب بالشكل المعتاد. اكتبوا لي في الكومنتات ايه افضل طريقة من الثلاث طرق اللي عملناها النهاردة، واللي يجرب ويعمل معجون بنفس الطرق دي يقول لي ايه رأيه في النتيجة النهائية.